السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ اهلا وسهلا بكم في قناة وفي كروشيه. يا رب دايما تكونوا بخير وتكونوا كويسين ان شاء الله. النهارده هنعمل مع بعض طبعا فيديو جديد بغرزة جديدة ان شاء الله، تكون سهلة وبسيطة جدا للمبتدئين وتطلعوا من الفيديو ان شاء الله مستفيدين. طبعا انا بشتغل معاكم بإبرة رقم 3، وزي ما عودتكم يا اما بشتغل بعدد فردي من الغرز او عدد زوجي. تمام. هنا العينة بتاعتي دي ان شاء الله هشتغلها بعدد زوجي من الغرز، يعني مثلا 2+2 او 4+4 او 6+6. المهم ان انا لازم هيطلع معايا في الاخر عدد زوجي مش عدد فردي. هشتغل معاكم في العينة دي كصف بدائي معاكم عبارة عن 28 سلسلة. اشتغل معاكم عبارة عن 28 سلسلة. خلصت السلاسل بتاعتي وهما معايا 28 سلسلة. هعد 1 2 3، ادخل في الرابعة اشتغل فيها عمود بلفة، ادخل اخد لفة واخرج بلفتين واخرج بلفتين وهكذا. اكمل لحد بقية الصف كله عمود بلفة. تمام. هنا زي ما انتوا شايفين اهو خلصت معاكم الصف الاولاني، هو عبارة عن عمود بلفة. طبعا برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي وابدأ اخش فوق كل عمود يقابلني هعمل فوقيه غرزة حشو. يبقى انا الصف التاني عبارة عن عبارة عن غرزة حشو. يبقى الصف التاني كله هيبقى عبارة عن غرزة حشو. ايه هي غرزة الحشو؟ انا بدخل في العينة باخد لفة بخرج، انا معايا كده لفتين على الابرة، باخد كمان لفة واخرج من اللفتين. تمام. يبقى انا الصف التاني عبارة عن غرزة حشو. اخلص وارجع له. هنا زي ما انتوا شايفين خلاص اهو وصلت لنهاية الصف التاني. بدخل في اخر سلسلة في العمود وبعمل فيها غرزة حشو. تمام اهو. يبقى اول صف معايا غرزة عمود بلفة، تاني صف معايا عبارة عن غرزة حشو. تمام. ببدأ ان انا ارتفع 3 سلاسل والف الشغل بتاعي واسيب تحتها عمود وادخل في السلسلة اللي بعدها هعمل عمود بلفة سلسلة، كمان عمود بلفة في نفس الغرزة، وهسيب سلسلة والتانية وهدخل في التالتة هعمل فيها 2 عمود بلفة. يبقى عمود بلفة سلسلة عمود بلفة تاني في نفس العينة. يبقى انا بعمل اهو زي حرف الفي بالظبط، عمود سلسلة عمود، بسيب سلسلتين وبدخل في التالتة بعمل فيها عمود سلسلة عمود وهكذا لحد ما اخلص الصف كله.
هنا خلاص وصلنا لنهاية الصف. طبعا لازم انهيه بعمود بلفة زي ما بدأته بعمود بلفة اهو. ببدأ الصف بعمود بلفة، لازم انهيه بعمود بلفة. طبعا برتفع 3 سلاسل وببدأ الف الشغل بتاعي. طبعا انا عندي حرف الفي اللي انا عاملاه هبدأ اعمل فيه او جواه العينة بتاعتي. هي ايه اسمها؟ ايه اسمها؟ غرزة الكلاستر. طبعا غرزة الكلاستر ده ليها اعداد معينة كتيرة جدا، مش شرط عدد معين. بدخل اعمل فيها 3 لفات، ما بخرجش من حاجة، وبعدها باخد لفة اخرج من ال3 لفات اللي انا عملتهم، بيتبقى معايا لفتين على الابرة، باجي واخده لفه وخارجه منهم وعامله سلسله كمان. هاخد لفه اخرج من لفتين سلسله. ادخل في حرف الفي تاني، اخد 1 2 3 3 لفات اهو. اخد لفه اخرج من ال3 هيتبقى معايا 2، اخد لفه اخرج منهم واعمل بعدها سلسله. هيبقى ده التسلسل بتاع الصف بتاعي كله. طبعا زي ما اتفقنا، زي ما بدأنا الصف بعمود لازم ننهيه بعمود. دخلت في ال3 سلاسل، دخلت في اخر سلسله عملته فوقيها عمود بلفه، وبعد كده ارتفعت 3 سلاسل ولفيت الشغل بتاعي. هاجي في الفراغ اللي ما بين ال3 سلاسل والعمود والغرزة الكلاستر هعمل فيها 2 عمود بلفه اهو، 2 عمود بلفه. وهاجي في السلسله اللي انا عملتها فوق غرزة الكلاستر هعمل فيها كمان عمود بلفه. يبقى انا اهو في الفراغ بتاعي اللي ما بين كل غرزة كلاستر بعمل فيها 2 عمود بلفة. وباجي في السلسلة اللي فوق غرزة الكلاستر بعمل كمان فيها عمود بلفة. ده هيكون التسلسل بتاع الصف بتاعي كله لحد ما اخلصه. طبعا هنا هو وصلنا لنهاية الصف. طبعا نهايته بعمود وارتفعت سلسلة. هبدأ اكرر نفس الصف التاني، وهو عبارة عن غرزة الحشو اللي انا عرفتكم بيها في الاول. يبقى انا الصف ده كله هيبقى عبارة عن ايه؟ عبارة عن غرزة حشو. وابدأ اكرر ال3 صفوف الاولانيين اللي انا عملتهم تاني، او اكرر 4 صفوف تاني. يبقى انا الغرزة دي تكرار معايا لاول 4 صفوف اللي هم عبارة عن ايه؟ اول صف معايا عبارة عن عمود بلفة، تاني صف معايا عبارة عن غرزة الحشو، تالت صف معايا عبارة ان انا برتفع 3 سلاسل بمثابة اول عمود، وبسيب تحتها سلسلة، وبدخل في السلسلة اللي بعدها بعمل حرف الفي اللي هو عبارة عن عمود سلسلة عمود لحد ما اخلص الصف. وكمان برتفع 3 سلاسل وابدأ اشتغل غرزة الكلاستر بتاعتي. ده في الصف الرابع. يبقى انا العينة بتاعتي كلها تكرار لل4 صفوف الاولين. تمام.
هنا اهو زي ما عرفتكم ده الصف بتاع حرف الفي. سيب سلسلتين ادخل في التالتة اعمل فيها عمود بلفة سلسلة عمود بلفة زي ما انتوا شايفين اهو، وهنهيها برضو بعمود، وهاجي برضو ارتفع 3 سلاسل بمثابة اول عمود بتاعي وارجع اشتغل غرزة الكلاستر بتاعتي طبعا لحد ما اخلص العينة بتاعتي. هنا ما شاء الله وصلت لنهاية العينة معاكم اهو. ان شاء الله تكونوا استفدتوا وتكونوا اتفرجتوا على الفيديو لحد الاخر وتكون الغرزة عجبتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. اتمنى تكون العينة عجبتكم ويكون الشغل عجبكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.